الولد راح الغابة وشاف الثعالب، رغم إن أمه حذرته قبل كده وقالت له إن في أسطورة يابانية بتقول إن لما يكون في مطر الثعالب بتعمل حفلات جواز. الولد ما سمعش الكلام، وفجأة ظهروا الثعالب معاهم فوانيس وملابس غريبة، فاختبأ ورا شجرة. لما الثعالب بدأت تلف وشها لطقوس الجواز تذكر كلام أمه وخاف قوي. رجع بسرعة البيت، وأمه غضبت وكتبته رسالة للاعتذار للثعالب وقفل الباب في وشه. الولد اتوسل ليها لكنها رفضت، فأخد الرسالة ومشي عشان يسلمها للثعالب.